انا ما بغني انا اغني هذه علي بن محمد، اغنيه علي بن محمد. الناس بقضيهم عدو من عدو. يسمع دحيتي بس انا مو يسمع دحيتي. ايوه بس ناسي كلمات. والله كثير ناسي كلمات. ليه عندي اعتقاد صح؟ ها؟ كيف اللي بيتعلم الورق يا اخي؟ ما مشكلة. الولد انا في ناس اصلا جيلنا حتى مدسوس بيه. كل جيلنا مدسوس بيه. حتى بسبب اشوف البكي يجوا صحباتهم يبغوا من الشباب اللي هم اقول لك